لك ان انا مش هاجي. ليه؟ هو حصل حاجة؟ كريم ما راحش لباباه ولا ايه؟ لا لا، كريم راح لباباه، بس يعني فكرة ان انا اهبط كده بالباراشوت على اهلك من غير سابق معرفة، من غير ما يشوفوني او اشوفهم قبل كده يعني. خضتيني يا شيخ. انا افتكرت ان في مشكلة كبيرة ولا حاجة. واللي انا بقوله لك ده يعني مش مشكلة. لا طبعا ده عبط. قلت لك ان مفيش احلى من المناسبة دي. يعني هتتعرفي على اهلي كلهم في حفلة خطوبة، يعني فالخير حتى. طب هو انت اصلا قلت لهم ان انا رايحة؟ قلت ليوسف وماما طبعا، يعني وماما قالت لي وماله. وبصراحة انا ما يهمنيش في الموضوع ده الا ماما بس. وبعدين انت بتتكلمي في ايه؟ دول مصدقوا ان وفاء تنزاح من على قلبهم. دي لوحدها حاجة تستاهل الاحتفال. آه. طب انت متأكد ان وفاء مش رايحة؟ يا بنتي وفاء بقت بعيدة عنا خلاص، دي ما تعرفش اساسا ان يوسف خطب.